قادر تنزل معنا على المظاهرة ب 14 شهر ولا لا؟ بعتذر والله، مين حضرتك على بكرة الصبح عم تتصل فيني؟ الاستاذ مازن يحيى. معقول بهالوقت عم تتصل؟ طيب هلا اذا بالنهار بتصل فيك حضرتك رجال البيت ما حيكون بالبيت، حيكون بالشغل، مضطر اتصل بهالوقت لعريف. بكل الاحوال ازعجتني كثير، ولا ضد هيك مظاهرة. طيب. تنبسط بس. طيب واذا قلت له، واذا قلت لك اذا عم ندفع 150 دولار على الشخص، حتضلك مزعوج ولا حتنبسط؟ بدي الناس حتى ما تنزل. ايه؟ انا بدي اعمل الناس حتى ما تنزل يا حبيبي. مع مين حضرتك ليش؟ بدي شغل اخي. لا لا ما تكون جبان، قول مع مين؟ يمكن نحييك انه عندك انتماء وطني، يمكن اقلب بالانس ويصير انا معك، ليش انت عم الشغلي وما شغلك؟ لا لا ما بيهمني يجي ناس من 14 اذار، انكم ناس عاطلين انتم، انا انتمائي معروف، ما تنزلني لهالمستوى، ما بدي احكي على الاشخاص انا. ايوه يعني مستواه هو كثير بالارض انت بتظن؟ يعني حتى ما بدك تنزل لمستواه. حبيبي هلا انت مين ادفع علي عند الصبح؟ هلا تخليني انشر الحريم تبعك؟ قال خرا يا قر. لا انشر حريمي وتنشر حريمك على حبال الغسيل، ليش؟ طالما في نشفة بالبيت ليش ينشروا النشر؟ ايه؟ ولا ما عندك نشفة؟ ما عندك نشفة بالبيت عم تنشر السك نشر؟ واحد مخ انت مع خلاص. لك انت واحد بلا مخ. وبدنا ننزلك عقرونك على المظاهرة يا مخ. والله جاي اسحبك من بيتك نزلك على المظاهرة. وبتسد بوزك وبتنتقد طلب نص بيتك، انت وحده مش. عقرونك يا مخ بدك تنزل. امين عقرون امك لانزل، بس ما هالمظاهرة. عقرون امك لانزل. عقرون هيدي اللي عم تصرخ وراك. العيلة لك. الو. Bonjour. الو. Bonjour. اهلين. شو ان شاء الله روقت، فينا نحكي معك صار هلا؟ لا عمي انت مين، انت مين انت؟ بس انا حبيبي بدي اقول لك مين انا، هلا بقول لك مين. معك استاذ مازن يحيى. انا انت عصبت من شوي، ما بعرف شو كان، اخذت حبة الدواء تبعيتك؟ لا اخذ منيوك الساعة 3 الصبح ولا نيجي الاخت تبعك انت ومين ما كنت تكون؟ كيف ما فيك تعرف مين انا اول شيء؟ كيف؟ فيك تسبسب، فيك تنطنط، بس ما فيك تعرف مين انا ولا فيك توصل، يعني اعلى من خيلك اركبه بالعربي المشبرح. 3:30 الصبح هلا. جبان جبان بيسكت وشو اسمه؟ مين الجبان؟ انت جبان. انا جبان؟ ايه. بقول لا جبان؟ لا جبان انت شو؟ انا اخوش شرموطه متصل من برا، انت لو رجال تيجي لهون يا ابن الحرام. خرا يا عيري، وين انت يا عيري؟ شو؟ وين انت يا عيري؟ معي معي ليك انا ما بخاف غير من ربي. اذا انت زلمه بتجي. لك واحد تصدق ماني عارف شو رقمك، لك اعرف رقمك ورقم عيلتك ورقم اللي خلفك وزلمه هدينا عنك. ولا عم تبكي؟ ولا عم تبكي؟ عم ببكي عمك. عم ببكي على عشعوشة هيدي اللي طلع صوتها ورا ظهرك يا مخ. عرفت كيف؟ انا بس اشوفك يا ايري، انا نازل بعد جمعتين. ماشي ماشي ماشي، انا جاي بعد جمعتين نازل وخلينا نشوف مين القبضايا يا ايري، والقبضايا على التليفون مثل ما حكيتك ويتكسر راسه تكسير. ايه ليك بس اعطيني اسمك منك قبضايا يا زلمه، انا جاي جاي ورمح اللي اسمك. ايه قلت شو اسمك رجال؟ شو شو اسمك رجال؟ شو اسمك؟ انت اعطيني اسمك، انا اعطيتك اسمي يا مروزي يا مروزي. بقول لك شو اسمك؟ طلع عليك طلع عليك يا زلمه. بقول لك شو اسمي؟ ها؟ بدك اسمي؟ بدك اسمي ولا بدك اسمي؟ بدي واحد اسمه واحد رقاص، انا شو بتعمل فيه؟ Just a look at me, I'm just so groovy.